وين بيكون أكبر مجمع لبيع الهدايا في مدينة اسطنبول؟ خليك معي. هون موجود خط الترامواي، وهي محطة إمينونو. نحن رح نتجه، احفظوا هذا الجامع، رح نتجه بهذا الاتجاه ونفوت من هذا النفق أو هذه البوابة الكبيرة. من هذا الاتجاه بنتبع اللوحة، بنفوت من هون. بعد ما نوصل لهذا التقاطع بنضل مستمرين بشكل مستقيم بهذا الاتجاه، أيضا بنضل باتجاه مستقيم. احفظوا العلامات هون تنتوني، بنضل بشكل مستقيم. هون بنوصل على الميدان، في عنا هذا البنك تركيا إيش بانكسي. لما نوصل عند إيش بانك بنفوت باتجاه اليمين، نضل ماشيين بشكل مستقيم، نضل ماشيين لبين ما نشوف هذه اللوحة، لوحة شرك هان. هذا المدخل، مدخل السوق، أحد المداخل. المجمع عبارة عن 5 طوابق، وحرفيا فيه أي نوع من أنواع الهدايا اللي ممكن تكونوا عم تبحثوا عنها في مدينة اسطنبول، سواء كانت للأطفال حديثي الولادة أو للعرسان أو للخطوبة أو لأعياد الميلاد أو لتزيين المنازل أو لتزيين المحلات التجارية. يوجد فيه بيع بالجملة وبيع بالتجزئة. زوروا المكان ولا تنسوا تعملوا like و follow للصفحة، وخليكم متابعين علشان تشوفوا الفيديوهات الجديدة.